بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه سلسلة من سلسلة العروة الوثقى، ولهما من حديث عتبان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. وبلوانك يا ربي رسول ربي صلى الله عليه وسلم حديثك أنا كيست وانتي إسان نوف إبسن نمني أغرتي لا إله إلا الله جده كان isa jecha kanaan ridaa rabbii barbaade, wajhi rabbii barbaade, rabbiin qaama isaa ibiddarratti harramse jira jedha. Hadiisni kun wanni irratti nu qajeelshu dalagaan nama laa ilaaha illallaahu jedheef dalagaan sharxii tahuu nutti akeeka jecha. ولذا قال بعض السلف عند قول النبي صلى الله عليه وسلم: مفتاح الجنة لا إله إلا الله، لكن من أتى بمفتاح لا أسنان له لا يفتح له. نمنا قرتي رسول ربي صلى الله عليه وسلم كجلا لا إله إلا الله مفتاح جنتها تجلا. قل فين جنة بنن لا إله إلا الله. كنافو نمني قل في الكان كمن رفي جنن جلان بنمت أكن جتشو مالي لا إله إلا الله جتشون قفتي أدهن فيدو لا إله إلا الله دان أكما قلفين الكان قبدو يو الكان قباتي وابنو هندن ديني لا إله إلا الله لين يو دلقان برنجراتين جنتنا ما بنو هندن ديتو. كنافو نمني لا إله إلا الله جده يو كان يرون إسدان جسو أبي لا إله إلا الله جده أجمان دار آكرات ديمو باتي دنيا كنرت yeroo hafu kan jiraate tahe dalaguun shartiidha. Dalagaan akka salaata, sooma, zakaa, hajjii kun hundi miftaaha asnaana laa ilaaha illallaahuuti. Namni agartee laa ilaaha illallaahu jedhe kan salaanne, laa ilaaha illallaahu jedhe kan soomne, laa ilaaha illallaahu jedhe ka agartee hajjiin goone, ka zakaan baafne, kun agartee laa ilaaha illallaahuun isaa dhugaanii miti. Dhugaan hin jenne jecha. كناف رسول ربي صلى الله عليه وسلم نمني جتش لا إله إلا الله كان جده صدقا من قلبه قلبي إسات الرأرقوهم سيدخل الجنة. كناف جنا صدق قلبي الرأرقوهم سمالي دلقام برجراتشو. كناف لا إله إلا الله أن أدجتش إسي قفتي نما هم فيدو وانتي ولي نما فيدو ما لني دلقارا. كناف مفتاحني قل في قبا الكان قبا الكان سيو الرنجراتي وابنون دندهو لا إله إلا الله دالين دلقا قبدي دلقا ولينجرا يو دلقان سن هنجراتين جنتنا ما بنو هندن ديتو. كناف اگرتي ورا لا إله إلا الله دومتو تا الكان هنقمن جدومتي ورا لا إله إلا الله جده وان اسم مرتزتو مقتدا اسي تتدلقه جنن ربي اگرتي قل في جنتا اتين بنت ربي نها تاسسو. وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.